فاس وما أدراك ما فاس, العاصمة العلمية للمملكة. Avec moi, quelqu'un qui a fait l'exception au Maroc. Un artiste, un vrai artiste, اللي بدا à l'âge de 3 ans. دابا في عمره 30 عام. Alors on pourrait dire 27 ans de carrière. دوزي، مرحبا بك. الله يبارك فيك. C'est un plaisir de te voir. والله الا فرحان اليوم شفناك في فاس. Plaisir est partagé. الاجواء قبل كنتي في la soirée، دازت la soirée واعره، كلشي حيح معاك. دابا calme، قبل ترسل الدجاجه قبلت لباس الخير. مرحبا بك فاس، كي جاتك فاس pour la première fois? Pour le premier concert ديالي، يعني première soirée ديالي فاس. اول contact مع الجمهور ديالك. مع الجمهور ديال فاس، ولكن فاس يعني جيت لها plusieurs fois بزاف، و عندي صحابي بزاف في فاس، وخدمت بزاف هنا plusieurs fois، حيت كانت la société اللي كندير la distribution كانت من فاس من هنايا. Donc يعني فاس كنت نجي لها بزاف، ولكن اول سهره في حياتي في فاس كتبت اليوم. دوزي، شفنا dernièrement sur Facebook واحد l'information اللي دارت le buzz في العالم كله، بانكم شدوك في les États-Unis، في ميريكان شدوك ومينطوك وداوك. كيفاش هاد القضيه؟ مشيت نبيع الغبره وشدوني. واخا تقولها ما تجيش معك. لا، انا كانت انسان من الكليب والفيديو ملي كنا نصورو، كنا نصورو كنصيفطو لصحابنا ميريكان، كنصيفطو les scènes، خويا كيصور اللي كانوا معايا حتى ال groupe ديالي les musiciens، parce que كانت عندنا جوله في ميريكان، حتى هما كانوا يصوروا والفيديو خرج. ولكن من بعد درت انا الفيديو original ب les caméras وكل شيء، حطيته في la page ديالي باش الناس عرفوا، حيت القضيه كبرت شويه، عيطت للقنصل ديال المغرب في ميريكان والسفير وترونت القضيه، حيت حسبوا تحب لهم نيشان شدوني، بغاو يعرفوا السبب. ولكن من بعد يعني قلنا لهم باللي غير كليب كنا نصوروه، كان حيت الكليب فيه واحد اللقطه يشدوك البوليس. فوقاش يخرج le clip؟ انا عارفو فوقاش. Normalement كان خصو يخرج في هاد la période هادي ديال début mai، ولكن فكرنا اننا نخليوه حتى لمور الصيف، حيت رمضان ما بقالوش بزاف يدخل، وفي هذا الوقت الوجيز الاصدارات في السوق كانت بزاف، يعني كان كان بزاف، كان كم هائل. كان كم هائل بزاف، وانا جل الاعمال ديالي نبغي من تخرج الانسان يتكونسونطرا معاها ويجلس يسمع يشوف كليب وكل شيء، ما بغيتوش يمر مرور الكرام. قبيله شفنا في la soirée تبارك الله plusieurs fans جاو عندك، بغينا نعرفوا واش دوزي تزوج، كيفكر في الزواج، باقي ما تزوج، comment ça se passe؟ باقي ما تزوجت و انا كاين علاش باقي ما تزوجش 30 عام؟ 30 عام اليوم باقي عاد، c'est vrai في واحد الوقيته 30 عام كانت بزاف، ولكن اليوم 30 عام في هذا الوقت 30 عام باقي عاد، باقي عاد. يعني اليوم الناس اليوم ولات تزوج retard شويه، معطلين. ثاني حاجه، حنا ديما كنقولوا الزواج مكتاب، نصيب، داك الشيء، يعني راه نهار اللي غادي يجي يدق عليك في الباب غيجي، بغيت ولا كرهت. نقول لكم واحد القضيه، بان دوزي عنده بليه وبليه كبيره، بغينا نعرفوا شنو هي هاد البليه. قلنا دوزي، شنو هي البليه ديالك؟ البليه ديالي هي السوايع، les casquettes والنضاضر. خطير يا اخي. ملي كنت صغير، سبحان الله، السوايع عندي، فين ما كنمشي لشي بلاد كنشري السوايع ونضادر. نضادر عندي spécialité في les aéroports، اي aéroport كنهبط ال shop الاول اللي ندخل له هو ديال النضادر و les casquettes. Les casquettes كنخدمهم sur mesure، هادو ما كي يعني هاد les casquettes ما كيتباعوش. ديال دوزي بوحدو. دوزي sur mesure، هادو مخدومين spécial. دوزي، غادي ندوز معاك les questions rapides. نعطيك ثلاثه ديال الاسماء وغادي تقول لي اي اسم كيش كيمثل بالنسبه لك. مايكل جاكسون. مايكل جاكسون هو ال départ ديالي من الاول، يعني مايكل جاكسون انا j'étais fan et je suis toujours un fan ديالو. Ça reste une légende هذاك، pour moi c'est une légende، il incarne كلشي، la danse، le style، le chant، la musique، كيدير des choses extraordinaires بالفم ديالو. C'est un génie و c'est quelqu'un que je respecte beaucoup. Il a vécu pour l'art، pour la musique، il est mort pour l'art et la musique. Donc moi je suis quelqu'un هذاك grâce à lui بديت le départ ديالي انايا، هذاك هو le départ ديالي انايا. رضوان. اه رضوان راه c'est la fierté ديالنا حنا en tant que Marocains، en tant qu'artistes aussi marocains. رضوان يبقى واحد الحاجه اللي غتدخل في الفن المغربي، شي واحد اللي عطى، parce que c'est vrai qu'il fait de l'international mais il reste marocain. Donc الله يخليه لينا و il reste toujours au top، ونتمناو له ديما le succès ان شاء الله. Déjà تلاقيتي به؟ Non, jamais. On a vu qu'elle t'a souhaité joyeux anniversaire, ça nous fait vraiment plaisir. قلنا يمكن رضوان غادي يدير شي حاجه مع دوزي. شوف، رضوان c'est quelqu'un de très sympa، ولد الناس. و très très gentil. وانا فاجئني لان ما كنتش ننتظر. C'est vrai كانوا صيفطوا لي بزاف الاصدقاء ديالي ils m'ont fêté bon anniversaire، ولكن ما كنتش متوقعها من رضوان، ولان ما كانش عندي contact معاه. C'est vrai كنا بعض المرات كنكونوا في نفس البلاصه، كنكونوا بعض المرات في دبي كنا في نفس الوقيته، في تطوان كنت في نفس الوقيته، ولكن ما عمر تاحت لي الفرصة انني نتلاقى معاه. ولكن نتمنى شي نهار نتلاقاو ونديروا قهوه. رضوان c'est quelqu'un que j'aime beaucoup. علاش؟ لانه متخلق، متدين، ولد عائله، و c'est واحد السيد اللي بدا يعني من والو وطلع. انا اي واحد يبدا من والو كيطلع كنموت عليه، كيما كان في اي domaine كيبدا من والو كيطلع، pour moi هذا qui reste une fierté ديال البلاد. انا اللي كنقول له ما كنقولوش سعد المجرد، mais كنقول لك صاحبك سعد المجرد، لينا في l'interview اللي داز قال لي صاحبي دوزي. سعد صاحبي وخويا وحبيبي بزاف. تعرفت عليه اكثر من درنا الفيلم ensemble، كنا صورنا واحد الفيلم في افران. انا نظن يمكن كنت من بين الاوائل اللي شافوا سعد اول مرة بوعديني، اول نهار غادي يخرج كليب. على الله، انا سبحان الله جالس هكا وكنقلب مع في يوتيوب، وانا نعيط لخويا عبد القادر، قلت له: قادر، اجي اجي. قلت له: واحد le jeune راه خرج يغني واعر، الصوت عنده واعر، اجي تشوف. وبقيت نشوف، عجبني، و j'ai commencé à partager هذيك la chanson ديالو، عجبتني بزاف. Et depuis تلاقينا في طنجه، كانوا حفلات، تلاقينا، اجتمعنا في حفلات، ولكن فوقاش تعرفنا بزاف من كنا في فيلم، لان جلسنا مده طويلة في واحد البلاصة ensemble. انسان متواضع، انسان مخلق بزاف، و il chante très très bien. وحتى هو c'est une fierté pour le Maroc parce que il a fait beaucoup pour la chanson marocaine. اول حاجة كيديرها دوزي ملي كيفيق الصباح؟ اول حاجة نتوضا نصلي. اكره حاجة كيكرهها دوزي؟ اللي نكرهها، واو. شي حاجة ما كتحملهاش تكون في الواحد ولا؟ الحاجة اللي كاين بزاف. حاجة وحده كتكرهها. اللي ما تعجبنيش هي نبغي شي واحد يتصور معايا في البحر نكون ما لابس شي حوايج. هذه واعرة هذه. والله العلي العظيم، ماشي كل ما يجي يتصور معايا خصني نرجع حوايجي ونحيد حوايجي. بالعكس انا كنموت على التصاور، وماشي يعني يقول لك باش يجي عندك واحد يتصور معاك، راه الا ما كانش يبغيك ما يجيش يتصور معاك، فهمت؟ اللي ما عنده صالحه وما عنده غرض بك، ما عنده ما يدير بك، ما يجيش يتصور معاك. اذا هو جا يتصور معاك، ولكن هذيك ما كنقدرش نقول لهم ما نتصورش، فهمت؟ وما نقدرش نتصور، donc يعني فيها لا لا، واخا هكا كنتصور. يعني انا اليوم وليت ندير واحد القضيه، من نمشي للبحر ولا la piscine كنحط حدايا حوايج، من يجي نلبس حوايجي. ولكن بعض المرات ما يكونش عندي، كنضطر انني نتصور بالشورت، غير بالشورت، ولكن ما تقدرش، قليل اللي يتفهم القضيه، ولكن بغى يتصور خليه يتصور. دوزي، كلمة اخيرة للناس اللي كيبغيوك، كذلك على l'interview ديالنا. كلمة اخيره، انا ديما عزاز عليا les fans ديالي، لان مسانديني بزاف، والفضل يرجع ليهم بزاف اللي بقيت حتى لهاد الوقيته. وقفوا معايا وساندوني، ولاحظت واحد القضيه، يدافعوا بزاف على الدوزي. كاين رابطات محبي الفنان الدوزي، وباش ما ننساش كاين شي رابطه اخرى عبد القادر، بزاف بزاف، بزاف. كاين دابا تبارك الله les fans ديال وكيدافعوا على الدوزي من خلالهم. اذا نحييهم كاملين على هذا الجهد اللي كيقوموا به، ونتمنى انني نكون ديما عند حسن الظن ديالهم. بالنسبة ل l'interview ديال اليوم، عجبتني الخلعة اللي درتها قبيلات. عرفتي طيرتي مني، عرفتي طيروا مني واحد الخلعة هذا النهار. انا كنشوف هنا الجنون خارجين من الباب. هادشي غادي تشوفوا الفيديو ديال دوزي اللي خلعني. في الاخر ديال l'interview خصك ضروري توري لهم. ضروري ندير لكم الخلعة ديالي انا ودوزي. يدير معايا اليوم l'interview وانا نعطيه واحد. دوزي. C'est un plaisir. Plaisir, merci beaucoup, c'est gentil. ميرسي ليك على هذا اللقاء هذا، ونتمنى ما يكونش le dernier. لا لا، ضروري. ضروري. ديما ديما. ضروري، في كل مدينة انا معك. انا معك. ان شاء الله، merci beaucoup. الله يستر. مازال مازال. Deuxième clip. بسم الله الشيطان. ودي ودي الحافظ ديالك ديالك ديالك. لا.